شفتوا الهرم الكبير اللي في الجيزة؟ أهو في أكبر منه اتعمل من أكتر من 2000 سنة، وهو هرم الأكاذيب في ديننا وتاريخنا. كلنا سمعنا عن احتلال شعوب وبلاد واستنزاف مواردها، تمت في التاريخ زمان، بس خدعة زي تسمية بلدنا مصر هي أكبر خدعة في تاريخ البشرية. والخدعة دي ما زالت مستمرة، وما زال اللي خدعنا بيستفيد من خدعته وبيستثمرها وعلى وشك يقطف الثمرة. واللي خدعونا دول قلة، حاجة ضعيفة ما تقدرش تحتل دول وإمبراطوريات، لأنهم في الحالة دي هيبانوا زي النملة بتحاول تفترس أسد أو فيل. إنما هم بيشتغلوا بطريقة تانية، طريقة سوسة النخل، تغرس نفسها بالكامل في جسم الضحية لحد ما تتوارى، ومن هنا تبدأ الشغل، وما تسيبش البستان كله إلا وهو جذوع خاوية. الخدعة دي اتعملت من غير أسلحة نارية خالص، بس بيستخدموا أسلحة ناعمة ومحببة للنفوس بتقتل من غير ألم، وهي الدين. دايما الدين سلاحهم لقتل الشعوب، بيحقنوا الضحية بمجموعة من الأفكار عشان هو يقتل نفسه بنفسه. والخدعة دي ما تمتش على مرحلة واحدة ولا خدت شكل واحد، دي تمت عبر آلاف السنين. كتبوا فيها كتب وترجموها للغات العالم، ورموا فيها مصطلحات جديدة اتنقلتها الأجيال حتى توطنت واتهضمت، وطوروها لحد ما أصبحت واقع بيصدقوا الناس إنه حصل عندهم في بلادهم، وخلقوا لنفسهم حكايات وقصص وأساطير في أماكن هم عمرهم ما شافوها ولا راحوها، في المكان اللي عايزين يحتلوه بالأفكار الأول لحد ما يفرضوا سطوتهم بسرديتهم. وعشان نفهم اللي حصل ونواجهه لازم نعيد قراءة سطور التاريخ ونصوص الدين بعقلية متحررة من سطوة التراث المزور اللي تعلمناه طول السنين. نرجع بالزمن لورا، زمن البطالمة، سنة 332 قبل الميلاد، لما دخلوا لأول مرة في ديل الاحتلال لإيجيبت ولتنفيذ الاتفاق اللي عقده السندريون مع المحتلين كجايزة على جهودهم في التمهيد والتمكين للاحتلال ده بالمعلومات اللي قدموها والجواسيس اللي نشروهم. ونرجع بالزمن كمان لورا شوية، قبل 100 سنة من الغزو ده، وبالتحديد سنة 450 قبل الميلاد، لما بعتوا جاسوسهم للمنطقة هيرودوت اللي لف فيها شرقها وغربها وحط تقريره للسندريون اللي مكلفه بالمهمة، وسماه كتاب تاريخ وسموه هو أبو التاريخ. بعد ما شرح الأوضاع الاقتصادية والاجتماعية والسياسية في المنطقة كلها، حط توصياته في الكتاب ده وفي المقولة اللي احنا بنرددها لحد دلوقتي، وهي مصر هبة النيل. بس هو ما قالش مصر عشان ما كانش فيه مصر وقتها في إيجيبت، بالعكس هو ذكر في تقريره ده كمان عن منطقة في شبه جزيرة العرب اسمها مصرى أو مصري أو متزرايم، زي ما بينطقوها باللهجات المختلفة في شبه جزيرة العرب، تمام زي البلاد التانية اللي زارها وشرح أوضاعها وما تلخبطش بينها وبين إيجيبت، عشان كان قادر يميز إن في مصري قرية صغيرة وفي إيجيبت بلد عظيمة. والمقولة دي في الحقيقة كانت خطة احتلال، لو عايزين تخنقوا إيجيبت وتحتلوها عليكم بالنيل، هو ده شريان الحياة فيها. إيه يا ترى كمان اتضمنوا التقرير ده من توصيات اللي بناء عليه زالت إمبراطوريتنا العظمى اللي سيطرت بنفوذها على أجزاء كبيرة من العالم طول آلاف السنين؟ إزاي قدروا بمعلومات هيرودوت الاستخباراتية النفاذ لعمق الدولة
وتحليلها والسيطرة عليها وأخذ دورها والتحكم في النظام العالمي في الوقت ده. يحتلوا بالفكر والإشاعات إمبراطوريات واسعة من غير ما يستخدموا آلاف الجنود وأرتال من العدة والعتاد لمحاولة فقد غزوها. إزاي قدروا بالأفكار وحدها وعلى ضعفهم يجتاحوا إمبراطوريات ما يعملهاش السيف أو الصاروخ. أخذ السندريون التقرير ده وقدموا للقوة الصاعدة في المنطقة وهم الإغريق، واللي استلموه ما قعدوش كتير، هم يدوب 100 سنة بس اتحللت فيهم دولتنا واتفككت على ايد الفرس اللي استنزفوا جيشنا. كان قوامه وقتها من المرتزقة الإغريق، عشان زمان أهل كيمت بطلوا يودوا عيالهم الجيش، بطروا النعمة. شعب عاش عظيم متفخفخ آلاف السنين في أمان والناس تتخطف من حولهم، زهق من الرفاهية والعظمة وتبطر عن النعمة. اضطر ملوكنا يستعينوا بالمرتزقة من عهد الأسرة 26 وبسمتيك الأول، القائد السياسي العسكري الفذ اللي قعد لكيمة هبتها ووقفها على رجليها بعد سنين من الضياع. لكنه بعد ما ردلنا عظمتنا لقى شعبه ملقلق بيتبطر عن نعمة ومش عاجبه أي حاجة بتتعمل، وانصرفوا للهو والتجارة وبطلوا يودوا عيالهم الجيش. ومن الوقت ده أصبح جيشنا والأول مرة في التاريخ بيستعين بجنود مرتزقة في قوامه، والشعب اللي يفرط في جيشه يستاهل اللي يجراله. واللي جرالنا احنا بندفع تمنه لغاية دلوقتي. 2300 سنة احتلال، اشي اغريقي على روماني واشي عربي العثماني المملوكي المعرفش ايه، ما خلوش. كل الارض احتلتنا وعملت لنفسها شأن ومكانة ما عرفتش تعمله في بلادها الأصلية. والإغريق ما تعبوش كتير وهم بيحتلونا، كفاية بني جلدتهم يسيبوا مواقعهم ويدوا مجال لجيشهم يدخل بسهولة ويفرض سطوته علينا. ودخل الإغريق إيجبت، وطبعا كان لازم يدفعوا الفواتير للي ساعدوهم في الغزو ده. واحدة من المكافآت كانت توطين المئات من ولاد العم سام في اسكندرية وبقية الأماكن الحيوية والاقتصادية في كيمت. ودول لما دخلوا كانت أول مرة بيحطوا رجلهم في بلادنا، بعد ما كان نصيبهم منها هو حملات التأديب اللي بيعملوها ملوكنا على الأقوام في شبه جزيرة العرب، اللي كانت بتقطع وتعطل طرق التجارة وبتقتل البعثات وتسرق وتنهب القوافل. وتاني جايزة هي الاعتراف بكتابهم اللي كتبوه بإيديهم وسموه مقدس كديانة سماوية وحيدة على الأرض، وإيداع نسخة مترجمة منه باللغة اليونانية في مكتبة اسكندرية، ودي كانت الترجمة السبعينية للتوراة. دين العشيرة الصغيرة الضيقة في منطقة ميكروسكوبية من شبه جزيرة العرب اللي محدش يعرف يطلع موقعها على الخريطة أصبح ديانة عالمية. العالم كله بيقرأ النصوص اللي كتبوها بإيديهم وبيتعرف على ثقافتهم البدوية الرعوية بين الجبال والأودية المحدودة جغرافيا، على إنها حصلت في إمبراطوريات عظيمة في آلاف الكيلومترات. وعملية الإيداع في المكتبة دي ما زالت لغز محير كل العلماء في كل اتجاه، لأن أي كتاب مترجم كان لازم يمر على لجنة تدقيق وتحقيق في النصوص حتى تتأكد إن الترجمة مطابقة للنص الأصلي، بس هنا ما حصلش. في الترجمة دي غيروا كلمة واحدة بس، كل ما يلاقوا كلمة مصرايم القرية الصغيرة البائدة اللي كانوا عايشين فيها جنوب جزيرة العرب يشيلوها ويحطوا مكانها إيجيبتوس، ويغيروا أسامي مضارب الخيام لأسماء مدن فخمة في إيجيبت اتبنت زمن الملك العظيم رمسيس الثاني، وبيشاوروا عليه هو ده فرعون بتاعنا، هو وابنه الإمبراطور العظيم.
ملوكنا سابوا إمبراطوريتهم واللي وراهم عشان يجروا ورا شوية خدامين عايزين يمشوا وإحنا مش راضيين. لا، وانتصرنا عليهم وسجلنا ده في لوحة الانتصار لمرنبتاح في السنة ال5 من حكمه، اللي قالوا إنه فرعون وغرق بس رجع كمل مدة حكمه 10 سنين ومفيش حاجة برضو، هو فرعون الخروج. ومن الترجمة دي ابتدى النصب المقدس. وعدى الزمن ودخلنا في الاحتلال الروماني واستدعائهم للمسيحية من 1300 سنة اللي كانت موجودة في جزيرة العرب في أعقاب موسى مباشرة، من السيدة العذراء مريم ابنة عمران وابنها المسيح عيسى ابن مريم أخت هارون أخو موسى بن عمران غير الشقيق، واللي عرفناهم مع أمهم من القرآن بآل عمران. استدعوا المسمى اللي كان موجود في جزيرة العرب كديانة لعشيرة المنبوذين من قبل قبيلة بني يعقوب لضعفهم ومرضهم، واللي عاش فيهم المسيح العربي وعلمهم الكتاب والحكمة، يكلمهم وهو في مهد الصبا حتى صار كهلا ورفع للسماء ولن يعود للأرض إلى يوم القيامة رغم ادعاء المزورين. استدعوها بعد 1300 سنة في أعقاب حادثة صلب يسوع، اللي هو كان فقط مصلح يريد جمع الشتات والعودة لشريعة موسى وعيسى، واللي بيقول لهم اتقوا الله وبطلوا ربا. المصلح الوديع ده ما عجبهمش، حكموه في السندريون بتهمة انه عايز يكون ملك لهم وهو طاهر ونقي السريرة. صلبوه ولزقوها في الكتب للرومان الوحشين، وبعدها فتق ذهنهم بعد 200 سنة من وقعة الصلب وكتبوا المسيحية من جديد وخلوها دين الدولة الجديدة، ونصب نفسه قسطنطين حامي المقدسات اللي اتخلقت في سوريا التاريخية من ولا حاجة، لأن كل الأحداث دي سواء سيرة عيسى ابن مريم أو يسوع كانت في جزيرة العرب. وعشان يخلدوا ذكراه بعد ما ضربوه وبصقوا عليه عملوا له تقويم بميلاده، ولعبوا في السنين والناس لحد دلوقتي مش لاقيين 400 سنة ما فيهاش أحداث بس محسوبة في التقويم. ومر زمن الاحتلال الروماني بكل بطشه وتسلطه على الأمم باستخدام الدين، وترسخ في أذهان الناس إن البدو الرعاة بثقافتهم الرعوية كانوا عايشين عندنا في إيجيبتوس مع أنبيائهم. وابتدى التزوير الميداني يشتغل بتغيير الأسماء للقرى والمدن والجبال واستبدالها بأسماء مستوردة من ثقافتهم العربية، وأسماء الأنبياء والصالحين والجبارين كمان. وانتشرت في وجدان الناس الحكايات والأساطير اللي ألفوها، والنبوءات والإنذارات اللي قال لهم عليها أنبيائهم وحصلت عندهم بالفعل في مصرايم البائدة. بيعملوا لها إسقاط عندنا وبيفولوا بيها علينا بالجفاف والمجاعات والحرب الأهلية وفت البعرة. وحكايتهم وغزواتهم في مصرايم البائدة يركبوها عندنا زي كذبة الهكسوس اللي احتلوا مقاطعة من إيجيبت، وإن الملك أحمس هو طارد الهكسوس، وقالوا إنهم كانوا جزء من الهكسوس وبنوا لنا الهرم بس ما خدوش الأجرة وعايزين تعويض. يعني لو اتكشف كل الكذب اللي كذبوه برضه هم كانوا عندنا، مع إن لفظ هكسوس ملوش أي ذكر عندنا في أي أثر أو نقش على المعابد أو ورد في أي بردية، مفيش. وقرى الهكسوس الحقيقية اللي هي مكونة من مقطعين، الحقة حازوت، اتحاد قبائل، ما زالوا موجودين في اليمن بأساميهم في مديريات غرب صنعاء، ولهم غزوات ومعارك في مصرايم البائدة ما زال الناس هناك بيحكوا عنها، وعندهم نقوش متسجل فيها الحكايات دي كشفت عنها السيول مؤخرا. ومر الزمن لحد ما حصل اللي ما كانوش متوقعينه أبدا،
ظهور الإسلام في جزيرة العرب ونزول القرآن وفتح حكاياتهم مع أنبيائهم، ورجع القصة لمصرايم البائدة اللي هي بلسان العرب مصر. وقعوا المزورين في حيث بيص يعملوا إيه بعد خطط 1000 سنة من التلفيق والكذب والتزوير؟ انعقد السندريون في اجتماع دائم وحط الخطة، وهي إنه يسمي إيجيبتوس أو بلاد القبط مصر، وبكده يحصل ربط مع قصص القرآن ويكتفنا بالترجمة السبعينية للأبد. وهنا كان دور كعب الأحبار اللي قام بيه بجدارة، استحق يتعمل له مسجد عظيم في القاهرة فيه ضريح باسمه، ويحتفي بنصره إلى يوم القيامة بالرغم أنه مقبور في الشام. وبيجيله السواح الأجانب يزوروه عرفانا بالجميل أنه ثبت موطئ قدم لهم في بلادنا واستغفلنا بتسميتنا مصر وإحنا منهكين بالاحتلالات. مشورة صغيرة ادها لشريكه معاوية في مشروع الغزو للمنطقة اللي اتعمل بعد ما الإمبراطوريتين الفرس والروم ضعضعوا بعض وأصبح الوضع في فراغ استراتيجي. خرجوا العرب من شبه الجزيرة وطردوا الرومان، والمشورة دي كانت إنه يسمي مقر الحكم في ولاية القبط مصر تيمنا بأي حاجة في ثقافتهم العربية. ومن هنا طلعت ودخلت المراسلات من وإلى مصر، والذهب والخراج يأتي للخليفة من مصر، والناس اللي بيروحوا يشتغلوا في دواوين الحكم رايحين مصر وجايين من مصر، وتداول اللفظ وتوطن، وبعد شوية اتعمم على العاصمة كلها. واحنا لحد دلوقتي مسميين القطر كله مصر. وبعدها جه دور الدراويش بتوعنا وشاوروا على الاسم اللي مكتوب في القرآن وتبنوا القصص اللي فيه، وبقوا يحكوها ويزيدوا فيها ويعطلوا قواعد اللغة اللي اتهتكت عشان يشربونا القصص، واخترعوا لنا ان مصر ارض الانبياء بعد ما كان اسمنا ايجيبت جبتاح ارض الاله. رضينا بسذاجة دينية وبدون تمن عادل نكون ارض المرضى والمنافقين اللي بيتكرر فيها مجيء الانبياء لشدة الكفر والعناد، بمعدل 4 رسل و52 نبي لعشيرة واحدة في فترة وجيزة. ونسونا وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه، وكل أمة ما خلا فيها نذير. ولساننا عمره ما كان سرياني أو بدوي أو عبري سبئي ولا صنعاني. ووصمونا بالفراعنة الجبارين المتكبرين على الله اللي بيستعبدوا الناس ويسخروهم ويبيعوهم في الأسواق. والحاكم بتاعنا مين ما كان هو فرعون الملعون، مع ان ده كله ثقافة عربية، وعمر ما كان عندنا عبودية او تجارة رقيق او حاكم وشعب على غير ملة التوحيد في زمن القدماء السلف الصالح قبل ما نفقد جيشنا ونصير ملطشة الأمم. لكننا ولحد دلوقتي أي حد فينا من جميع أنحاء الجمهورية لما يروح القاهرة يقول أنا رايح مصر بعفوية وتلقائية من غير أي تكلف، لأنه مازال في وجداننا إن العاصمة اللي أنشأها العرب سموها مصر. ودور كعب الأحبار هنا ما انتهاش، قدم كمان تفسيرات لقصص القرآن وقال لهم على فرعون ومصر إنها حصلت في بلاد القبط. حتى بصوا عندنا في التوراة مكتوب كده من غير ما يغير حرف واحد في القرآن، لأنه كان مستحيل يعرف يعمل كده. والمستجدين على الإسلام من أهل الكتاب في الأمصار اللي غزوها وأمة اقرأ التي لا تقرأ تقبلوا التفسيرات دي بصدر رحب، وراحوا يحكوها في جلساتهم ويدرسوها في دروس الجمعة، والنتيجة أنقذ الترجمة السبعينية من ورطة، وعطل آيات القرآن لخير أمة، وضرب 3 عصافير بحجر واحد.
ومشيت بعد كده كل كتب التفاسير اللي اتكتبت بعد 200 سنة من وفاة الرسول. واخدين بالكم 200 سنة دي هي المدة اللي بيحتاجها السندريون يظبط بيها مسار أي دين على مقاسه، ويستغلها في السياسة ويكسب بيها أرض كمان. مشيت الكتب دي على منهج كعب الأحبار ومؤسسته، مع إن القرآن ما جابش سيرة قبط أو إيجيبت ولا مرة، لكننا أمة بتنصر كعب الأحبار على القرآن. واستمرت الروايات بعد كده بتنقل ما يقال إنه كلام الرسول عن فلان وفلان وابن علان وجده ترتان، وتقف هنا بس، ما تجيبش سيرة كعب الأحبار ووهب بن منبه وعبد الله بن سبأ، أصحاب السمعة السيئة اللي كانوا مصدر كل الروايات دي اللي بتشوه النبي وأزواجه وأصحابه والإسلام نفسه، وبتنسب الروايات دي والحواديت لأسامي رضي الله عنهم. واوعى تشكك في الصحابة ألا تبقى شيعي وبتشكك في القرآن. وبقيت الروايات دي لحد دلوقتي، والكتب بتولد كتب لحد ما عملوا لنا 80 فرع وعلم دين و4 مذاهب بس، كتر خيرهم. نواجه بيهم الشيعة الوحشين اللي هم خلقينهم برضو لأسباب سياسية، وقوم خناقات بين دول ودول، واتفرج على المسلمين اللي بيقتلوا في بعض عشان أحداث وناس كلهم عند ربنا وهو الحكم الفصل. ولحد دلوقتي مؤسسة يكتبون الكتاب بأيديهم لسه شغالة. اخترعوا لنا دجال عايش في جزيرة مجهولة من آلاف السنين، وبيسافر وبيلف الكرة الأرضية بالطبق الطاير، وعنده علوم مش عند حد لأنه اتعلم عندنا في جامعة أون لما كان التعليم بتاعنا فيه بركة مش زي دلوقتي. مع إن ربنا قال وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. حكايات قديمة كانت موجودة من قبل الإسلام، أعادوا تضمينها في صلب عقيدة المسلم، وغصب عنك هي كده. وما سابوناش كده، ادونا الترياق كمان. اخترعوا لنا مهدي وصحابي وشيصباني وخرساني ويماني وسفياني، وده أخنس وده أبقع وده أصهب وده معرفش ماله، والساحة مفتوحة لهم من الباب الخلفي، يحطوا ويشيلوا على كيفهم ويجندونا في خدمة مشاريعهم للسيطرة على العالم. مش قلتلكم قلة؟ وعايزين جنود يخدموا عليهم، ومفيش جنود أحسن من السذج اللي تدينهم قشرة وسطحي. وسواء رحت للمهدي وشلته اللي هيطلع لك كنوز يعبي ويديلك ويحقق لك هو العدل اللي انت مطالب في الإسلام تقيمه في بيتك وحياتك وشغلك، لا، اقعد استنى المهدي والصحابي هم سوبرمان، هيعملوا لك كل حاجة، بس انت استناه وبايعه لما يطلعوهولك ولو حبوا على التلج. او لو عجبك الدجال بسطوته الهشة وتغريت بدنياه اللي محوطاك من كل اتجاه، فانت هتصب في حجرهم برضو وهتكون خدامهم. قال تعالى وعلم آدم الأسماء كلها. صدق الله العظيم. آية كريمة، بس احنا ما استوعبناش خطورتها، خطورة إطلاق الأسماء والمسميات واستقبالها بدون تبين منين جت ومين مصدرها وإيه أصلها. إنما هم اشتغلوا عليها صح وضفروها وعقدوها وربطوها وفكوها، وإحنا بنردد وراهم كذبهم وبننقله وسايبين كلام ربنا. سوسة النخل ما زالت بتنخر في جذع الشجرة وبتفقس بيض ويرقات منها، موجودين بينا
وعاملين نفسهم مننا وقلبهم على الدين والبلد، وهم بيبخوا سم في وشوش الناس اللي منومين مغناطيسي بفعل الكذبات اللي اتعملت عليهم طول التاريخ باستخدام الدين اللي ربنا ارتضاه لعباده كرسالة خاتمة في كتاب واحد هو حفظه اليوم. الدين أصبح مادة بنكفر بها بعض وبنقتل بعض، والمستفيد هو حكومة العالم الخفية. 13 عيلة أمة 7 مليون وأقل عايزة تستعبد وتتحكم في أمة 7 مليار بالسرديات المغلوطة، وعايزة تتحكم في أكل عيشها وميتها، وإحنا الخسرانين دنيا وآخرة. سيبنا كتاب واحد محكم ومفصل وميسر، وبنجري ورا أي دقن لابس دين يحكي لنا حدوتة خايبة عن عدل عمر وبغلة العراق المدلعة اللي عايزة حد يرصف لها الطريق قال عمر يتحاسب، مع إنه ما رصفش حاجة عنده في المدينة، والبغلة ربنا هديها طريقها خلقة. لعبة أسماء كانت هي المفتاح والقفل في التاريخ كله والجغرافيا كمان. احتلوا بيها بلاد وقوموا حروب في كل مكان، وبيضحكوا بيها على الناس اللي بتتقبل دجالهم على انه علم وأدب وفن ودين، وهي عبارة عن تعطيل وانحراف عن مراد الله للبشر. بيقدمها لنا دلوقتي بشر زينا أو زمان من شخصيات افتراضية من بنات أفكار السندريون، مجلس حكماء صهيون اللي عملوا لنا بروتوكولات بينفذوها، وبيعملوا لنا لحد دلوقتي أفلام ومسلسلات وروايات وفلسفات فكرية لو مشينا وراها ضلينا الطريق عشرات السنين. وبيطلعوا لنا كل يوم جرانين وقنوات وكتاب ممولين ولهم في كل خراب عفريت بيخدموا عليهم، واحنا اخدنا في رجليهم، واحنا عاملين نفسنا مش واخدين بالنا. وممنوع حد يفكر او يجتهد خارج الأربعة دول اللي اصبحوا مقدسين بدل الرسول، اللي ربنا مداش سيطرة او سلطة على بشر فيما يعتقد، وعايزك تروح له لوحدك من غير اي ضغط أو غصب. وخاطب الرسول في كل موضع: ليس لك من الأمر شيء، لست عليهم بمسيطر، بلغ وليس عليك هداهم. إنما نسخة المسلمين اللي موجودة دلوقتي منصبين نفسهم أوصياء على البشر، وبيدخلوا النار ويطلعوا منها الناس على هواهم، وممنوع تقرب من الأصنام اللي بيعبدوها من دون الله وهم فقهاء السندريون. أمال ليه الإعلام أول ما بيحطوا رجلهم في حتة بيسعوا يسيطروا عليه؟ عشان يتحكموا في عقلنا ويوجهوه زي ما هم عايزين بما يخدم مشروعهم بلعبة الأسماء اللي كانت هي المفتاح والقفل في التاريخ والجغرافيا والحاضر والمستقبل كمان. اختار، واختيارك هو اللي هتقابل بيه ربنا يوم الحساب. وما تقولش أنا مالي، انت حضرت المشهد وهتتسأل يوم القيامة فين كنت وقت وقوع الجريمة في حق البشرية جمعاء. ومش هينفعك حد، كله بيتبرأ من كله أمام العدل المنتقم.